السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد الارتفاع اتش. معنا هنا في موجود شكل كما نرى أمامنا، موجود هنا في قطعة مستقيمة في الأسفل هنا طولها 100 سنتيمتر، وفي عندك هنا اتش عمل زاوية قايمة كما نرى أمامنا على الجانبين، الجانب الأيمن والجانب الأيسر. هنا في زاوية قايمة وفي زاوية قايمة هنا، وفي هنا زاوية 60 درجة، يعني إذا تكون مثلث أهو معانا، وفي مثلث آخر على ودي زاوية هنا 30 درجة. المثلث ده قائم والمثلث ده قائم. المطلوب إيجاد قيمة اتش. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. في حقيقة الأمر هذه المسألة لها أكتر من طريقة للحل. طريقة للناس اللي غاوية حساب المثلثات، هنشتغل بزوايا الجيب هنا حساب المثلثات، فممكن نحلها. وطريقة تانية بسيطة جدا سهلة، هتعتمد طبعا على فكرة مثلث 30 60 90، لأن طبعا هنا مبنية عليها، فبالتالي نشوف الحلين مع بعض. الحل هنبدأ بالحل حساب المثلثات اللي هو الحل التقليدي اللي الناس بتحبه، والحل التاني بسيط جدا هيتحل فيه سهولة. هنبتدي نبدأ مع بعض. الحل الأول هنبدأ طبعا من المثلث اللي متواجد معايا، هذا المثلث هنا ده طبعا هنا هنرمز لهنا الضلع ده هنا اكس، وبالتالي هيكون معانا هنا تان 60 درجة هيساوي اتش على اكس. يبقى هنا عندك جذر هنا 3 بتساوي اتش على اكس، وبالتالي الاتش هتساوي نضرب يبقى اكس جذر كام؟ جذر 3. يبقى هنا الاتش بتساوي اكس جذر 3. طيب هنبتدي في المثلث الآخر. هنا المثلث ده أهو، إحنا كنا اتكلمنا إن هنا دي إكس، كان كل اللي تحت ده 100. تمام؟ يبقى المفروض الجزء ده عبارة عن إيه؟ هنا 100 ناقص إيه؟ ناقص الإكس. فبالتالي هتقول هنا تان الزاوية اللي معايا كام؟ 30 أهي. تان 30 درجة بتساوي اتش على 100 ناقص إيه؟ ناقص إكس. يعني بالتالي هنا هيكون معانا جذر 3 على 3 دي بتساوي اتش على 100 ناقص الاكس، وبالتالي هيكون معاك الاتش دي بتساوي كام؟ بتساوي جذر 3 على 3 مضروبة في 100 ناقص الايه؟ ناقص الاكس. طب هنا الاكس كانت هنا عندنا ممكن ان احنا من المعادلة دي نوجد قيمة اكس. يعني هنا عندك الاكس دي هتساوي كام؟ هتساوي اتش على كام؟ على جذر ايه؟ جذر 3 اهي، من المعادلة دي الموجودة اهي. يبقى الاكس بتساوي اتش على جذر 3. وتعال نعوض عن قيمة ايه؟ اكس، نعوض عنها هنا. فبالتالي عشان نوجد طبعا اتش اللي موجودة هنا، يبقى اذا عندك هنا جذر 3 على 3 مضروبة في 100 ناقص، بدل الاكس هتحط بقى اتش على جذر 3 اهي، دي بتساوي كام؟ الاتش. وبالتالي العدد ده هيتضرب هنا في ما بداخل القوس، فهيكون معانا هنا جذر 3 على 3 مضروبة في 100 اهي، ناقص جذر 3 على 3 مضروبة في الاتش على كام؟ جذر ايه؟ جذر 3. دي بتساوي طبعا هنا الاتش، وهنا دي بتساوي طبعا 100 اهي، جذر 3 الجزء ده على طبعا 3 ناقص هنا جذر 3 على 3 مضروبة في الاتش على جذر كام؟ جذر 3. دي كل ده بتساوي طبعا الاتش. ولو جينا ان احنا نتعامل مع الجزء ده بس كده اهو، هنا هتلاقي جذر 3 مع جذر 3 اختصرناه. يعني هنا 100
جذر ثلاثة على الثلاثة ناقص هنا الاتش على كام؟ على ثلاثة، دي بتساوي طبعا الاتش. فبالتالي هيكون معاك 100 جذر ثلاثة ناقص الاتش، دي بتساوي الثلاثة ايه؟ اتش. طيب هنا لو جينا نضيف موجب اتش للطرفين، موجب اتش هنا، فبالتالي دول بالسلامة هيكون معانا 100 جذر ثلاثة، دي بتساوي 4 اتش. يعني 100 جذر ثلاثة على الأربعة بتساوي طبعا الاتش. يبقى إذا منها أجيب قيمة الاتش بتساوي 25 جذر إيه؟ جذر ثلاثة. 25 جت منين؟ 100 على 4 ب25، 25 جذر إيه؟ ثلاثة. طب إيه الطريقة التانية اللي أنت بتقول لنا عليها وسهلة وبسيطة؟ الطريقة التانية بتعتمد طبعا على ان المثلث هنا قايم ودي 60، يبقى لازم الزاوية دي تكون كام؟ 30. يبقى اذا بتعتمد على المثلث 30 60 90. طب ونفس الشيء المثلث هنا دي 30، يبقى لازم اللي فوق دي تبقى 60 30 60 90. واحنا عندنا المثلث طبعا هنا لو زاوية هنا بتكون ال 30، يبقى الضلع المقابل بيكون الصغير، يعني لو رمزنا له هنا A يبقى الزاوية الكبيرة اللي هي 90 بتساوي ضعفها 2 A. جميل جدا. يبقى الضلع ده بيكون كام؟ هنا A جذر A 3. طب لو جينا ان احنا الضلع ده كله ب100، خدنا الضلع عملنا ضلع فوق هنا كما نرى النقاط، هنا مجموعة نقاط اهم، الضلع رسمنا ضلع اخر، وبالتالي هو كمان هيكون ايه؟ 100 ايه سنتيمتر كما نرى امامنا. وبالتالي دي كانت هتبقى ايه؟ زاويه قايمه، كل دي زاويه قايمه، يعني دي 60 يبقى دي 30 تكملتها، يبقى دي زاويه قايمه، ودي هنا 30 يبقى لازم الزاويه دي تكون كام؟ 60. فبالتالي هنا دي 30 ودي 60، يبقى الزاويه اللي موجوده هنا هي كمان هتكون ايه؟ زاويه قايمه. فاصبح معاك مثلث كمان هنا كام؟ 30 60 90 كما نرى امامنا. وبناء على الكلام ده هنا يبقى هنا دي الزاوية دي قايمة زي ما احنا اتفقنا، الضلع المقابل لها هنا 100، يبقى إذا الضلع ده اللي هنا المقابل ده بيكون نصفه، يعني بيكون 50. دي 30 هي نصف قبالها، الضلع اللي قبالها بيكون نصف الضلع ده، يبقى دي 50. يبقى بالتالي الضلع اللي موجود هنا هيكون كام؟ 50 جذر كام؟ جذر 3. طيب انت عايز اتش. طيب هنركز على المثلث اللي موجود معايا هنا، موجود الضلع ده متواجد معايا هنا، يبقى اتش ودي تساوي 30، الضلع المقابل لها بيكون هو ايه؟ الصغير، ودي الضلع ده الكبير، نجيب نصفه، نصف ده، يبقى اذا الاتش بتطلع كام معايا؟ الاتش بتطلع 25. نص ال 25 هتقسمها على 2، 25 جذر كام؟ جذر 3. دي قيمة مين؟ قيمة الاتش. يبقى إذا جبناها بطريقة سهلة جدا وبسيطة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.